صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك وعلى آلك الطاهرين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. بنفسي أبدي في البرية معصوما قضاء وهو فرض الله، بالسم مظلوما. أبو الدين مولى الكل في الكل جعفر، فقلب المعالي عاد بالخطب مكلوما. بنفسي أذاقه السموم عذاب، وكم أوقفوه بالمكاره مرغوما. وليت شعري أن الذين أوقفوه مواقف الذل والهوان يجهلون من هو، لكن ما يجهلوا يعرفون. المنصور عند كلمات بيضاء في الإمام الصادق إلى آخر عمره يقولها ويعترف عليها. يقول من كلمات جعفر من المصطفين الأخيار، من أين يوجد مثل جعفر؟ وبكى عليه يوم ما، لأنه يعرفه من هو. كان يقول إن الشجر معترض في حلقي من أعلم النار، يعني الصالح لا يحل نفيه ولا يجوز قتله. يعني يعرف أن في الدنيا واحد اسمه جعفر بن محمد، كل من على الأرض يعلمون أنه لا يجوز أن يتعرض له أحد بسوء لعظمة شأنه وجلالة قدره. العالم الكبير بن المبارك يقول له أنت يا جعفر فوق المدح والمدح عناء، إنما الأشرار أرض ولهم أنت سماء. جاز حد الوصف من قد ولدته الأنبياء. أبو حنيفة ليس يلو من أعلم الناس بالجعفر. الإمام مالك يقول ما رأت عين ولا سمعت
علما وعبادة وورعا. فلين الشرف إلين انتمينا لها الإمام، ولين الشرف إذا سمينا جعفريون. وإن كنا إحنا 12 مو بس جعفريون، مو ما عندنا لها الإمام، عندنا 12 غيرنا ما يخالف. لو سموهم حنفيين معلوم إمام إلا أبو حنيفة، حنبليين معلوم إمام إلا ابن حنبل، مالكيين معلوم إمام إلا مالك، شافعيين معلوم إمام إلا الشافعي. لكن احنا عندنا 12 إمام. مع ذلك سمينا بالجعفريين. ليش؟ لأن أكثر فقه المذهب جاء من طريق جعفر. ليش؟ لأنه أعلم من آباء. لا، لأن الفرصة الزمنية السعيدة اللي حصلت إلى ما حصلت إلى غيره حول 30 سنة. الأمويين مشهورين بالعباسيين، والعباسيين مشهورين بالأمويين، والإمام ماخذ فرصة فاتح باب مدرسته ومزود الناس علم من كل فنون العلم، مو يعني بس فقه أو تفسير أو حديث أو لا، من كل فنون العلم. حتى عالم الكيمياء ابن حيان، جابر بن حيان، هذا عالم الكيمياء إلى الآن تدرس رسائله الكيماوية. من وين هذا العلم؟ قال من عند جعفر. حتى أبو كتيب الإمام جعفر ملهم الكيمياء اسم الكتاب. وهذا معنى الإمام، يجد الناس عنده علم كل ما يحتاجون إليه. لأن الإمام ويش؟ الإمام متمم إلى الرسالة. لأن النبوة أو بعبارة ثانية الرسالة ما طال عمرها إلى أن تعطي الدنيا كل ما تحتاج إليه الدنيا. 23 سنة رسالة النبي، هالمقدار كافي أن يوصل العلم لجميع الدنيا. فلا يكونون خلفاء، يتمموا رسالته، يودعهم العلم الذي يحتاج إليه الناس إلى آخر الدنيا، وهم بدورهم يتمموا مسيرته، يبلغوا عنا مالا يبلغه لقصر الزمن. مو يعني هو عنده لكن قصر الزمن ما أعطى فرصة يعمم هالعلم على جميع الدنيا. فلازم يصيروا له خلفاء. هالخلفاء من هو بينهم، ما خلاهم مجهولين. مخلف فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيت.
ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. وقد نبهني اللطيف الخبير أنهما لن يفترقا حتى يلد علينا الحوض. فانظروا كيف تخلفوني فيهما. بل بعض الأحاديث تبين لنا عن لسان الرسول أنه نطق بعددهم 12 عدة نقباء بني إسرائيل. بل بعض الروايات تبين أسماهم من هم ال12. لذلك اتخذناهم أئمة، لأن القرآن وحده ما يكفينا. ولذا قال ما إن تمسكتم بهما، بواحد دون الآخر ما يكفي، لأن القرآن يحتمل الوجوه ويريد لمن يعرف حقيقة، ولا يعرف حقيقة إلا دول، لأن اللي قال عنهم النبي لن يفترقا. ما يمكن الإمام يفترق عن القرآن. القرآن يجيب معنى من هذا آية والإمام يجيب معنى آخر، يشتبه ويجيب معنى آخر، ما يصير. لازم يصير المعنى الواقع. فهم اللي بينوا القرآن لا وحده ما يكفي. طالع الإمام راجع في الحج، صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. فهال30 السنة اللي ذكرناها، الفرصة الزمنية اللي مرت عليه، يوم العباسيين مشتغلين بالأمويين والأمويين مشتغلين بالعباسيين، وهو فاتح باب العلم حتى لا راح الحاج يمشوا وياه مئات طلبة يمشوا وياه. فطريق مكة ضرب خيامه وجلس في مجلس وحبوا طلاب العلم. شوية لجا واحد على أناخ الناقة وجلس مجلس الإمام، سلم عليه، قال له أنا من الشام. قال له حياك الله. قال له أنا عالم من العلماء الكبار. يحياك الله. قال له جئت لمناظرته. قال له خير، استريح، خذ راحتك شوية له هشام بن الحكم الله يرحمه. أخذ الإمام إلى الجانب وقال للشامي ناظر هذا. التفت له قال له أناظرك؟ قال له تفضل. قال له بناظرك في إمامة هذا. قال له خير، عرفنا موضوع المناظرة الإمامة. قال له زين اثنين، انت تسألني لو انا اسألك. قال له عرف ولا هشام؟ اختار. قال له انت اسأل.
ما يبغى يصير سائل، يبغى يصير مسؤول، مغترب علمه. قال زين أسأل، أبسألك الله سبحانه وتعالى نظر العباد أفضل من نظرهم لأنفسهم، لو نظرهم لأنفسهم أفضل من نظر الله إليهم؟ قال لا، لازم نظر الله إلى عباده أفضل. قال له صحيح، جوابك صحيح. فلما نظر إليهم فعل بهم ماذا؟ هشام يسأل. فلما نظر إليهم يعني نظر إلى مصلحتهم، نظر إليهم ما يؤدوا مواجبهم في أيام حياتهم كذا. فلما نظر إليهم فعل بهم ماذا؟ قال أرسل إليهم رسل وأقام عليهم حجج وأوضح لهم البراهين. قال لي كلامك صحيح. زين بعد الرسول إلا الله بعث إلينا من؟ هذا الرسول قضى أيامه وراح، الآن ما نعتمد ما؟ قال القرآن حسبنا كتاب الله. قال القرآن يكفينا، يزيل خلافنا ويوحد كلمتنا. قال له لا شك. قال له فلم اختلفنا نحن وأنت؟ وإذا جاي من الشام إلى هنا بتناظرنا لازم بيننا خلاف. لو طريقنا واحد وكلمتنا واحدة ما نحتاج المناظرة والمجادلة والمحاورة. شك. قال للإمام يا الله جاوب. قال له وش أجاوب؟ وش أقول له ما اختلفنا، هذا احنا مختلفين. لو ما اختلفنا ما احتجنا لا المناظرة ولا المحاورة. قال له أجل الحين وإيش؟ قال الحين أنا بسأل مثل ما سأل. قال اسأل. قال له الحين أنا بسأل. قال له تفضل. قال له بسألك عن اللي سألتني، هي ما أحسن نظر الله لعباده أو نظرهم لأنفسهم؟ قال له لا، مثل ما تفضل، نظر الله لعباده أفضل. قال له لما نظر إليهم فعل بهم ماذا؟ قال له مثل ما تكرم، أرسل لهم رسول وأوضح لهم القرآن وأوجد لهم الدليل. مثل ما تفضل. قال له زين، إذا كان الرسول هو الدليل هو البرهان هو يجد الناس عنده العلم كل ما يحتاجون إليه، انتهى زمن الرسول. بعد الرسول من؟ قال بعد الرسول غيره اللي يمثل الرسول. قال له يعني من؟ قال له ما علينا من الماضي، في زماننا اليوم هذا يخبرنا أخبار السماء وراثة عن أب عن جد. يروى جدنا
قال له زين وصلنا إلى نقطة النهاية، الحين بسأل أبا أشوف اللي يخبرنا بأخبار السماء ورافعنا بالجبة، بشوف مبلغ علمه، بسأل أسألك تقول له الإمام. قال له يمكن أنا أريحك من السؤال، لا يحتاج تسأل، أنت ما أنت جاي من الشام لهنا. قال له بس. قال له أنا أخبرك بما جرى لك في طريقك، وين نزلت ومتى ارتحلت وبعمل التقيت، من بيتكم إلى هنا. قال له تخبرني عن ذلك. الآن شوف طلعت من بيتك يوم كذا ساعة كذا، مشيت على الطريق الفلاني، نزلت بمكان كذا، التقيت بفلان بمكان كذا، التقيت، جرى بينكما كذا، صار إلى يوم نزل. قال لا خلاص الآن آمن، الآن صار معلوم البديل من رسول الله والتشيع. صلوات الله وسلم على محمد. وهذا دور الإمام. أجل الإمام وإيش الإمام يتمم الرسالة، الإمام يبلغ ما لم يسع الرسول الزمن بتبليغه. الإمام يعلم بالحوادث اللي ما حدثت في زمان الرسول، يعلم بأحكامها ويبين. وهكذا الإمام متمم. ومثله في الناس مثل القلب. الله يرحم هشام، هذا هشام اللي ذكرنا، هذا دخل على عمرو بن عبيد في مسجد البصره. عمرو بن عبيد من علماء الاخوان، وجاء حول حلقه عمرو بن عبيد وش كبرها سنجين. جاء دخل في الحلقه، قال له انا عندي سؤال. قال له تفضل. قال له لك عين في عيونك. قال له هذه مسألة يا ولدي غير حامقة. قال له ليش؟ قال له الإنسان ما يسأل عن ما يرى. هذا أنت تشوف عيوني، هذا عيوني تسمح له كده. قال له السؤال غير على قدر عقل السائل وعلى قدر عقل البشر. هذا عقل الله، هذا حد فهم. قال له تجيب مسألة. قال له هذه مسألتي. قال له ما عندك غيرها، يعني من غيرها. قال له لا هذه مسألتي. لك عين. قال له يعني وش تسوي بها؟ قال ابصر بها الالوان والاشخاص وغير ذلك من المرئيات. قال له ولك اذن؟ قال لي اذن عجب على قرطي. ما تصنع؟ قال اصنع بها الاصوات والالحان. وإلك فمي ولساني ما تصنع؟ قال له أتذوق بالأطعمة وأعرف المالح الماسخ الحلو والمر وآكل. وإلك يديني اشتعمل بهما. قال أتناول بهما وأدفع بهما عن نفسي وكذا.
قال لي وش قال انتقل بهما من مكان الى مكان. قال له وين قلبي؟ قال لي ايه قلب. قال له وش تسوي؟ قال له هذا القلب وظيفته كبيره يا ولدي. يقول له هذه الحواس اللي ذكرناها اذا ادركت الشيء وما عرفت الشخص ترده الى القلب. القلب هو اللي شخص، هذا صحيح هذا مو صحيح، هذا الاذن تسمع لكن ما تعرف هذا صدق لو كذب، ما يعرف الا القلب. العين ترى وربما تشك فيما ترى ترد الى القلب وهكذا. قال جوارحك يعني الجوارح دي ما هي سليمه مريضه؟ قال لا سليمه. قال له اجل ليش ما تحكم لنفسها بنفسها؟ قال له ما عندها قدره التشخيص والتمييز، ما عندها، كل ترسل القلب، ترسل القلب هو اللي يميز لها، هو اللي يقول لها هذا صحيح وهذا مو صحيح. قال لأجل الله ما خلى جوارح حتى نصب لها إمام يصحح لها الصحيح ويبطل لها الباطل ويخليها الأمة كلها بلا إمام. العين تبصر الكتابة وتقراها لكن تعرف هذه اللي تقرا صحيح ده مو صحيح لو القلب اليوم. الأذن تسمع وهكذا لازم يردون القلب. قال لا الله ما خلى جوارح بلا إمام ونخلي الأمة بلا إمام يقول لهم هذا صحيح وهذا باطل. قال لك انت هشام وسامع به لكن ما شايف. قال له انا رجل من العرب وش عليك؟ قال له بالله عليك من اي بلد انت؟ قال له من الكوفه. قال له خلاص انصرفوا ما عندنا حكي وهذا حاضر. فالامام هكذا مقامه في الامه مثل مقام القلب في جوارح الانسان. الامام متمم، الإمام مميز، الإمام حاكم. الإمام موضح، الإمام مرشد، الإمام إلى ما لا نهاية له. المهم أنه متمم للرسالة وجود الإمام، وتاليها يوقفوا ويقولوا لها ما تستحي. ما تستحي مع هذه الشيبة وتقول الباطل وتلحن في سلطاني وتبتغي الغوائل في ملكي. قال له ما فعلت. قال له أبطلت وأجبت. إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا الإمام المفترض الطاعات لتمم مسيرة الرسول. هالشكل موقفه في الناس، وهذا بعد أهون من اللي قبله. هذا وقف بين يدي خصمه بمفرد غير اللي غيره وقفه ويجعل ماته ويخواته. أدخلونا على يزيد وكان الحق في عنقي وعنق عمتي زينب
السياق من خلفنا. إلى أين يريدون منا؟ وين يودون؟ قال يا عم يريدون بنا المجلس. يلا اسمع هالسؤال المر. قالت له وين معكم ندخل المجلس؟ وبرضاك ندخل المجالس. وش جاوب الإمام يوم قالت له وبرضاك؟ قال له يا ليت أمي. والله قاست هالمرة، والله قاست، والله تحملت. لا إله إلا الله. إلى اليوم يوم موتها، إلى اليوم يوم موتها، يوم احتضرت وحفوا بها محارمها وأحبتها. كل واحد يبغى يقدم خدمة، واحد من يدينها واحد من رجلينها. وإذا يذكر يوم الحسين، يوم جعل الثلاثة والشبر، لا إله إلا الله. يقولوا وقت الاحتضار ينسى الإنسان كل شيء وكل أحد إلا نفسه، إلا نفسه. يعني يشتغل بنفسه عن كل شيء. الذين ما اشتغلت بنفسه صارت ذكريات مصرع أخوها قدامها. وش تقول الإنسان هذا؟ جرحت قلبي المجروح يجيت وتوجهوني، ذكرتوني بنفسين يلي تغمضوا، ذكرتوني بنفسين يلي تغمضوا عيوني، خلوني اموت بهون، لا تهيجون مكنوني، لا تهيجون ذكريات في قلبي، لا تذكروني مصرع اخوي، خلوني اموت بهون، لا تهيجون مكنوني، خلوني اموت بهون، لا تذكروني المظلوم وحسين. خليك تموت يبهون، يعني شو تريدي منه؟ ما تريدين نمد يدينك، ما تريدين نستر رجليك، ما تريدين نغض ظهرك. قالت لي مالك تسمنون رجليني ولا تمدوا الي يدين، ترى لا تمدوا الي لما تذكرك. ليش بتتذكر؟ ليش؟ ناديت الشمال خلني ابغى اغضب ومليت الايدين، ضربني ومن عيدت، ضربني ومن عيدت ومن نحرت في ضدموع. وزينب الله يعظم الجمال، حتى حرم قلب راسه
شال الراس فوق الاسنان خلوني يموت بهون لا تذكروني المظلوم. اليوم وفاته وهذه اللحظة الأخيرة ليها اسمعها. ولما شاف الله الناي صفقت بيدها وصاحت يا خويا ما شربت الماي اختك روحها حسرة عليك يا ابن امي وامك في القبر صح وفاضت روحها بحسرة وهي تصرخ على المظلوم. فاضت روحها وهي تصرخ وحسين. فيا مولاي يا جعفر بن محمد لئن اوقفوك بين يدي عدوك فقد اوقفوا جدك بعظمته واخواته. فلا هوان عليك يا مولاي يا جعفر بن محمد. ومر الزمن والامام يقاسي الالام من المنصور حتى دسوا له السم القتال فجعل يدعو لنفسه الى ان حضره الاجل فعرف جميله وسكن حزينه ومد يديه ورجليه وغمض عينيه. يا شيعة يا جعفريون يا صادقيون وفاتوا فصرخ أولاد وأهلك وصرخ الناس وإماما صعب الناس وسيد. يا الله صل على أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف. صل وسلم على محمد وآل محمد واستجب دعاءنا واكشف السوء عنا واغفر لنا ولوالدينا ولكافة المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغن فقيرنا واجبر كثيرنا وفك أسيرنا وأصلح فاسدنا وعاف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا واكفنا شر أنفسنا وأعدائنا وأعطنا من الدنيا والآخرة آمالنا يا أرحم الراحمين. واحفظ الحاضرين والمؤمنين والمؤسسين ومن لاذ بهم وإلى موت الجميع نهدي ثوابا فاتحة تسبقها صلاة